بيض بالخضار مليان فوائد. أول شي على نار متوسطة أضيف شوية زيت زيتون أو أي نوع زيت تحبوه، وأضيف عليه بصل مقطع ناعم وأحمسه لحد ما يتغير لونه، وأضيف عليه فلفل ملون وأحمسه شوية، وأضيف عليه فطر مقطع، بعدين ثوم، وبآخر شي الطماطة. وبعدين على جنب أحط شوية معجون طماطة وأحمسه. وأضيف عليه بهارات حسب الرغبة، وأكيد ملح وفلفل أسود. أقلبهم شوية وأضيف عليهم شوية مي، أقلبهم مع بعض وأخليها شوية تتسبك. بعدين أضيف عليها البيض. البيض بأي شكل تحبون، بيض عيون أو مخلوط بالطريقة اللي انتو تحبوها. وبس بعد ما يستوي يكون الطبق جاهز، وألف عافية.